رجعنا لكم يا جماعه. Donc باش نحضروا مع بعضنا ال dessert اللي هو mousse au chocolat. باش نستعملوا ال préparation هذايا mousse au chocolat نتاع Vanoise. باهي، donc ال préparation هذايا سهلة برشا، تحضر فيسع فيسع. Le temps اللي السردينه نتاعكم donc تطيب في ال four، تنجموا تعملوها فيسع فيسع. نحطوا donc ال sachet هذايا اللي نلقاو في وسط الباكو. باش نزيدو عليه 200 مليلتر، 200 مليلتر حليب Délice. Donc باش نشوف، voilà، 200 مليلتر هكا، voilà. نصبوا الحليب هكا، سهلة على الاخر، فيسع فيسع ما تحضر. وبال batteur donc نركضوها. Voilà، donc ال mousse au chocolat نتاعنا حاضره. توا باش نجيو نعبيها في ال poche نتاعنا هذه، ناخذ هكا. باش نخرج déjà السردينه نتاعنا من ال four ونكملوا نحضروا ال dessert. Voilà، donc السردينه نتاعنا حضرت. Donc فيسع فيسع نوريكم السردينه نتاعنا كيف حضرت ونكملوا نحضروا ال mousse au chocolat نتاعنا. Voilà، donc هاوا ال plat نتاعنا، شفتوها كيفاش طابت. باهي، donc نخليو السردينه نتاعنا هنا ونكملوا ال mousse au chocolat، ال dressage نتاع ال mousse au chocolat. Donc خدينا ال poche هذه هكا، نعبيو ال poche نتاعنا بال mousse au chocolat. تنجموا تحطوا معاها من الفوق crème chantilly باش فيسع فيسع. احنا عملنا الموس هذايا باش نحطو في وسطها des noisettes. Donc ناخذو ال verrine تاعنا هكا، الكيس اللي باش نحطو فيه، نعبيو هكا بالموس. نحطو des noisettes هكايا في الوسط ونزيدو نعبيو مرة أخرى، نعاودو نحطو des noisettes باش هكاكا كي كل مغرفة ناكلوها نلقاو في وسطها هكا noisettes. نكملو هكاكا. كان تحبوا تنجموا تحطوا donc في ال couche الاخرانية بالكل تنجموا تحطوا mousse au chocolat. Voilà، donc هذايا ال verrine نتاعنا. نظفوا ال plan تاعنا باش نوريكم les plats تاعنا زوز الحاضرين هكا. هذيك ال mousse au chocolat وهذايا السردينه farcie نتاعنا. نزيدو نحطو عليها شوية معدنوس هكا. Voilà، donc هذوما كانوا les deux plats نتاعنا اللي حضرناهم لكم اليوم. اللي ما خلطش على les recettes نتاعنا ينجم يدخل على ال page Facebook نتاع الكوجينه ولا ال page Facebook نتاع نسمه. جربوهم في الدار واعطيونا رايكم. Bye bye. هذا البرنامج برعاية ديليس، أحسن ما فما. وردة، سرها المحبة.